السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الصبور الشكور، والصلاة والسلام على خير البرية وأسبرهم وأشكرهم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. رئيس الحفلة المبجل، أساتذتنا الأجلة، وإخواني البررة، الدنيا دار ابتلاء وامتحان، يبتلي الله فيها عباده بالخير والشر، فها هو ذا بغاية من السرور والبهجة والحبور، وذاك في خضم الفجائع والشدائد والمحن والفتن. والعبد الموفق من أصابته سراء شكر، وإن أصابته ضراء صبر. وما هو الصبر؟ أصل الصبر في اللغة الحبس، وأما في الشرع فقد عرفه الإمام ابن القيم رحمه الله فقال: الصبر حبس النفس عن الجزع، واللسان عن التشكي، والجوارح عن لطم الخدود وشق الثياب ونحوهما. وأقدار الله ما قدره عز وجل في الأزل أن يكون في خلقه بناء على علمه السابق بالأشياء قبل كونها، وكتابته لها قبل خلقها. فما يحل بالإنسان من الرزايا والبلايا والقلاقل والبلابل، كل ذلك مقدر بقدر الله. فيصاب الإنسان في نفسه وماله وعرضه وأهله، فعليه أن يصبر ويحتسب، ولا يفزع ولا يجزع ولا يتشوش ولا يتبلبل، ويحبس نفسه من الغضب والتسخط، ويتحتم عليه أن يرضى بقضاء الله وقدره. أيها الحفل الكريم، الصبر على أقدار الله له أهمية كبرى ومكانة جلة، فهو من الإيمان بالله. ولقد عقد الشيخ محمد بن عبد الوهاب في كتاب التوحيد باب من الإيمان بالله الصبر على أقدار الله، وأورد تحته قول الله عز وجل: ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. ومما يدل على عظم شأنه أنه من مقتضيات الإيمان بقدر الله. فعن زيد بن ثابت مرفوعا: ولو أنفقت مثل أحد ذهبا في سبيل الله ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر، وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك، وأن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، ولو مت على غير هذا لدخلت النار. رواه أبو داود وصححه الألباني. ومما يدل على مكانته أنه تكرر ذكره في 103 مواضع من كتاب الله. فلقد ضمن الله أنه يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب، وأخبره أنه معهم، فقال تعالى: واصبروا إن الله مع الصابرين. وجعل سبحانه الإمامة في الدين منوطة بالصبر واليقين، فقال تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. وعلق الصلاح بالمغفرة والتقوى، فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ولقد بشر الصابرين بثلاث كل منها خير، مما عليه أهل الدنيا يتحاسدون. فقال تعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، أولئك هم المهتدون. أيها الحفل الكريم، وجعل الفوز بالجنة والنجاة من النار لا يحظى به إلا الصابرون، فقال تعالى: إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. وعلق المغفرة والأجر بالعمل الصالح، فقال تعالى: إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. ومن فوائد الصبر تكفير السيئات أيضا. قال عليه الصلاة والسلام: ما من مصيبة تصيب المسلم إلا كفر الله بها عنه،
حتى الشوكة يشاكها، أخرجه البخاري ومسلم. وخير العيش ما أدركه السعداء بصبرهم وأنالوا به الدرجات العلى في أخراهم، فاصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وفي الختام أدعو الله تعالى أن يوفقنا جميعا أن نسير بين جناحي الصبر والشكر، آمين. تقبل يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.